السلام عليكم خوتي خواتاتي، تحياتي لكم في فيديو جديد. الاخوان، اليوم انا كنتواجد انا والعائلة ديالي، الوالدين والخوت. خرجنا واحد الخريجه اللي هي زوينة بزاف، العين فيطال. هاد البلاصة هي عين فيطال في النواحي ديال افران. واحد البلاصة واعره، واحد المنظر واعر. غنحاول انني نبين لكم بزاف ديال الحوايج في هذه المنطقة. بصراحة كاين واحد الحرارة كبيرة بزاف في مدينة فاس، ما كان علينا الا من بعد واحد الحرارة اللي كانت البارح، كانت وصلت ل 40، ما علينا الا اننا اليوم غنقيلو هنايا حنا والعائلة. خليكم معايا، وقبل دير like باش ما تنساهاش، وتبع معايا هذه الرحلة هذه، ان شاء الله كنتمنى تعجبكم. كيقول لك المعروضة كتربح، فعلا المعروضة كتربح. صراحة ما كنتش ناوي أنني نمشي في هاد الزيارة هادي. كيف كتعرفوا العائلة كيكونوا مجموعين في الأيام ديال العيد، أنا خوتي كي باقي الأسر المغربية جاو من جميع المدن وتجمعنا كاملين عند الوالدين. فجات الفكرة لما لا أننا من بعد واحد الحرارة النهار اللي قبل وحتى هاد النهار هذا صباح سخون بزاف، فجات الفكرة على أننا لما لا أننا نمشيو للمزار، حتى هاد الوليدات نديهم شي شوية يفاجيو ونديو الوالدين شي شوية يفاجيو. فعلا جات السيارة وكنخرجو ثلاثة ديال السيارات كما كتشوفو، جوج قدامنا ووحدة فين راكب هنا. زيد سيدي جمعوا السكاطويات، يلا بينا سيدي الإفران العين فيطار بالضبط. صراحة في الطريق النشاط، وصلنا النشاط واحد الأجواء اللي بصراحة زوينة بزاف والله. أيضا يعني كاينين كي كتعرفوا بلا في المناسبة العيد كاينين الناس شادين العطال، الوليدات ما قاريينش كذا، واليوم كان الحد، فكان ربما آخر يوم ديال العطلة لا الناس الخدمة أو لا القراية، وهي هذه كتجي وكنوضو نعم سيدي كنشدو الطريق وكنلقاو الدنيا عامرة. ال parking، ندوز ال parking الأول، ال parking الثاني، ال parking الثالث، الرابع، بواحد المشقة الأنفس كنلقاو بلاصة ديالنا. أول حاجة ضروري أنني ننصحكم اللي غيمشي شي بلاصة سياحية معروفة بحال هكا إفران يمشي الصباح بكري، خلينا العيالات من داكشي العكس، داكشي ديال الثقالة، الزربة الزربة. الأول كنوقفو في ال parking، كندير واحد الدورة هنايا، غادي نوصلو 19 مسائل، غنشوفو فين الطريق. دابا أرنا سيدي أنوض الكار راه هو اللي بغا يجيبو. حاولنا نختارو واحد البلاصة فيها طاهية ديال الماء، حتى الوليدات اللي بغاو يتفرجو حنا نغسلو غير نطرحو حالتنا ولا شي حاجة نجيو لتما. خيك نور الدين direct معاك يوصل. اش دير اسيدي؟ كلفوني بمهمة اسيدي، جمع لنا العواد ودير لنا شعلنا العافية. قال لك اسيدي انت مولف كتخرج، نوض اسيدي بينا على حداكتك. او فعلا نضت كما كتشوفوا دابا، جلست ارتاحيت داك الحرارة ديال اللي هربت منها فاس لقيتها في هاد العافية. هذا هنايا راجل الخواريه كيقصص اللحيمة باش غيوجدو نعم اسيدي الشواية. يا سلام، هنايا وجدوا القطيبات كي كتشوفوا. دابا عندنا سيدي اصحاب المهمة الصعبة، انا والنسيب ديالي هما اللي غنتكلفوا بهادشي. السي احمد بصراحة تا هو قايم بالمهمة. شحال سخون. تحياتي السي احمد. الله يحفظك السي نور الدين. لاباس عليك بالصحة والراحة. وهذاك اللي كيطيب راه فينا كتبان لي في البوطه شنو؟ كوكوت. كوكوت تما عاوتاني هنا الشوا وتما وهنا البراد. هنا البراد. ايوا هنا الشوا عاوتاني وتما لهيه الصليخيه. لهيه اصحاب الكار. هنا كما كتشوفوا نور الدين عياد بصح. والله العظيم صراحة عيد ديال بصح. ودرت هاد الجليسة وجا النسيب وبدا كيصورني انا مهلوك مهلوك دابا بصح والله العظيم. ولكن صراحة أجواء اللي زوينة بزاف كما كتشوفوا الخضور. نعم سيدي، الشجر الظل، جلس فين ما عجبك، جلس فين ما عجبك. ونصيحة أي واحد شعل العافية ضروري يا الإخوان، قضيتي الغرض في التالي مويها طمر داكشي وعاد قلع سير بحالك، باش نحتفظو ديما نبقاو نجلسو بحال هاد الجليسات هاد. دابا اجيو معايا فين غنمشيو؟ نعم السي لا لا ضروري من بعد الدخان الحار. دخل لحدك الماء. والله الا غارقة هاد الجهة هادي. اوه يا بابا شي انا شوف. زيد زيد قبض قبض قبض. تحياتي خويا محمد، شكرا. اكيد كنشكركم حتى نتوما على التفاعل ديالكم، لا على الفيديوهات اللي قبل ولا ان شاء الله هذا الفيديو هذا. شكرا على المشاهدة، تفاعلوا خوتي تشجيعا منكم ليا باش انني نزيد نستمر وباش ان القناة يرجع لها التفاعل من جديد. تحياتي لكم ومع السلامة.